سؤال يعني أرجعني إلى سنين خلت، في فترة ربما فترة أواخر الثمانينات. في ذاك الوقت أتذكر جيدا أنني كنت ناشطة جمعوية، كنت معارضة للأوضاع السائدة آنذاك في المغرب، ولو أن ذلك كان في سن مبكرة. ففي فترة الحركة الطلابية بالضبط، حينما كنت طالبة في جامعة محمد الأول بمدينة وجدة، تعرفت على فصيل طلبة العدل والإحسان في الكلية، فكانت تلك هي النافذة. ولكن أن أتعرف على الجماعة وعلى مرشد الجماعة فيرجع الفضل أولا وقبل كل شيء لزوجي أكرمه الله تعالى الذي دلني عليه. إلا أن بعد تخرجي من الجامعة يسر لي الله سبحانه وتعالى في الحصول على وظيفة هنا بالرباط. لم تمر علي سنة حتى اعتقل زوجي، وكان ابني يومئذ لا يتجاوز السنة الواحدة. فكنت أبحث عن الأستاذة نادية ياسين، فكانت هي لها الفضل في أنها رتبت لي زيارة أولى زرت بها الإمام المجدد الأستاذ عبد السلام ياسين رحمه الله تعالى. هذه هي أول الزيارة. يعني أتذكره جالسا يحمل كتاب الله سبحانه وتعالى ومستقبلا القبلة. فيعني من هندامه ومن شكله ومن يعني ملابسه فهو كتلة من نور سبحان الله. فتساءلت في نفسي وقلت حينما أقرأ عن جيل الصحابة وأقرأ يعني كيف كانوا يوصفون، فتساءلت في نفسي وقلت سبحان الله، وكأنه يعيش في ذلك العهد. أما من ناحية يعني رحمته ورفقه وتقديره للمرأة، ما رأيت أحدا يقدر المرأة كما يقدرها الأستاذ عبد السلام ياسين رحمه الله تعالى. ولكن واقع الأمر أنه ليس إنسانا نظريا، فإنسان كان يطبق ما يؤمن به فكريا وما يؤمن به نظريا. وخير مثال هو تعامله مع زوجته ومع بناته ومع كل من يزوره. إنها الملاحظة الأولى التي لاحظت عند أول زيارة للإمام المرشد. في الحقيقة كانت تلك الزيارة هي زيارة أب حنون. لم يتحدث لي عن الجماعة، ولم يتحدث لي عن المعتقلين تحدث لي عن مصير الإنسان إلى ربه، أنه لا بد من عقبات، وتلك العقبات ينبغي أن تقتحمها المرأة من داخل برجها الاستراتيجي من أسرتها قبل أن يقتحمها الرجل من خارج الأسرة. يعني أن تهيئ تلك الأجواء لدعوة الله سبحانه وتعالى من الأسرة. فاقتلعت من مأساة الاعتقال إلى أن هناك مسؤولية تنتظرني.
المجال الأوسع والفضاء الأشمل الذي من خلاله تلقينا توجيهة الإمام المرشد رحمه الله تعالى هي مجالس التنوير، مجالس تنوير المؤمنات. ففعلا إن كانت تدل على شيء فإنما كانت تدل على تنوير الرأي وتنوير القلب وتنوير العقل. كانت هناك مجموعة من اللقاءات مع الإمام المرشد. كنا في كثير من الأحيان حينما نقرأ الإحسان ونقرأ العدل نحلق في سماء المصطلحات التربوية والأفكار التنظيرية، فكان دائما يردنا إلى الواقع. ما كان يميزه أنه كان يردنا إلى الواقع ويقول: قبل أن نتحدث عن الإحسان وعن المقامات وعن الكمالات لا بد أن نبدأ من صغار الأمور قبل كبارها. أننا كنا نتجادل في الأمور الفقهية، فيقول: حتى الفقهيات المطلوب منكن ليس الجدال، فالمطلوب أن كل واحدة منكن أن تتعلم ما ينبغي أن يعلم من الدين بالضرورة. في مجالسنا بأكملها كان يؤكد على النظافة ويؤكد على البيت النظيف الأنيق، ويضرب لنا مثلا بزوجته لاله خديجة جزاها الله عنا ألف خير، فكان يقول لها بالحرف: إن لديك وردا تقومين به باستمرار، ينبغي أن هذا الورد أن تعلميه للأخوات المؤمنات لكي يكون وكان يقصد بهذا الورد تلك النظافة العامة التي كانت تقوم بها زوجتها كل فترة وحين. وكان يؤكد أن أسرنا وبيوتنا ينبغي أن تكون من قوة نظافتها مسجدا. وكان يؤكد دائما أن المهمة الأساسية بالنسبة للمرأة هي الحافظية، والحافظية هي أخت القوامة ومكملة لها. إذن فهذه المفاهيم التي عشناها في تنوير المؤمنات يعني أعطتنا توجها آخر، هو أن مظلومية المرأة تقتضي مشاركتها في التغيير، مشاركة المرأة في التغيير، ولكن بوضع يد مع يد في إطار الولاية التامة بين المؤمنين والمؤمنات لإقامة مجتمع العدل وعمران الأخوة. وبالطبع ذلك لن يتأتى إلا باقتحام عقبات ثم عقبات. صحبتي مع الإمام قادتني قبل كل شيء إلى تجديد النية لإدراك مغزى وجودي في الحياة الدنيا كعابرة سبيل. هذه الصحبة التي علمتني أنها تقربك إلى الله سبحانه وتعالى.